بسم الله الرحمن الرحيم. عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال: كنت رديف النبي صلى الله عليه وسلم على حمار، وهذا من تواضعه عليه الصلاة والسلام. فقال: يا معاذ، أتدري ما حق الله على العباد وما حق العباد على الله؟ قلت: الله ورسوله أعلم. فقال: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. الله أكبر. وهذا كلام واضح، والقرآن كله يدل على هذا، بل القرآن كله في تعريف الناس في حق الرب جل وعلا على عباده. والثاني قال: وحق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا، حق تفضل من الله. فصحح اعتقادك واجتهد في معرفة العقيدة حتى تلاقي الله سبحانه وتعالى بقلب سليم، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم، أي خالي من الشرك. فاجعل قلبك طائعا لله موحدا لله.